السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون صحيحتكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله هكايا جيتكم بواحد الفيديو اللي يعني هكايا فيه غير 3 دقائق، غير مع دابا البحال بارد والناس كلهم مرض، ولادي دابا نيت راه مرض. ملي كيمرضوا ليا ولادي كندير هاد الوصفة هادي. فهنايا حكيت واحد البصله في البلاصة الرقيقة وواحد الضريس ديال الثومه، حكيتهم باش ما يبانوش في هاد البلبوله ديال بالزرارع. فهنايا عندي معلقه من كل حاجة. هنايا عندي الزعتر، عندي الحبة السوداء، عندي حبه رشاد، عندي معلقه ديال الزنجلان، معلقه ديال زريعه الكتان، معلقه ديال الإلان ما يكونوش مطحونين، ومعلقة ديال النافع. فهنايا غسلتهم مزيان مزيان وغادي نكبهم في الكوكوط هنايا. وهنايا عندي البلبوله البلدية والبلبوله العادية، خلطتهم فكنديرهم هكايا في الكوكوط، وكندير معاهم هنايا شوية ديال الزويت، ديال زويته البلدية هكايا، زويته ديال العود، قلت لكم البلدية، زويته ديال العود، وغندير شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة وصافي. غادي نسد على الكوكوط وغندير ليها الماء الكافي اللي فاش غطيب وصافي غنسد عليها. وحاولوا ما امكن ان الماء ديالكم يكون طايب. يعني هنايا انايا راه طيبت الماء، طيبت هنايا واحد المقرش كبير ديال الماء، بحال الا قلتو غتعمر الكوكوط ديالكم حتى النص وصافي، وتسدوا عليها وتخليوها حتى تصفر. مثلا هاد الوصفة الا كنتو غديروها حاولوا هاد العملية ديروها في الصباح، والا كنتو غديروها مثلا بغيتوها الغد ليه حاولوا انكم ديروها بالليل، وملي تصفر ليكم صافي خليوها حتى الغد ليه عاد تزيدوا عليها الماء الكافي. هنايا انايا راه خليتها حتى العشية صافي. هنايا ملي يعني وصلت العشية هكايا، حيت غنديرها للعشيه باش ولادي يشربوها. هنايا زدت عليها عاوتاني الماء. هنا راه صافي طابت، يعني الا شعلت عليها غنخليها غير باش دير مازال شوية مع داك الماء اللي زدت ليها، والماء اللي زدت ليها راه غليان وصافي. وغنزيد ليها كاس ديال الحليب حتى هوايا. هانتوما كتشوفوا هنايا راه غنحرك فيها مزيان مزيان باش، حيت مع ديك كطيبوها في الصباح راه غير كتصفر تصفيره وحده وصافي، وكتطفيو عليها العافية. مثلا الا بغيتوها الغد ليه كديروا ليها نفس العملية عاوتاني، يعني بحال سواء طيبتوها في الصباح اولا بالعشيه. هنايا زدت لها كاس ديال الحليب، الكاس يكون كبير شوية صافي، وغتحركوها مزيان حتى يدخل مع هذاك الحليب.